السلام عليكم الاخوان ديالي ومرحبا بكم في حلقه جديده، وكنتمنى ان الجميع يكون بخير وعلى خير. فالاخوان عندي لكم واحد السؤال. أه بالنسبه للاخوان يعطيوني ما هو النوع ديال هاد الطائر هذا اللي كنحمل في اليد ديالي. يلا الاخوان باش نعرف الاخوه اللي كيتابعوا القناه ديال يونس العنباري واش مولوعين، واش كيفهموا في انواع الطيور. فكنتمنى انكم تكتبوا لي الاجابه في الكومنتيرات او في التعليقات. اعطيوني النوع ديال هاد الطائر هذا الاخوان. كنتمنى ان الصوره تكون واضحه لكم. ما هو النوع ديال هاد الطائر هذا؟ يلا الاخوان كتبوا لي النوع ديالو في التعليقات. فكنتمنى الاخوان يكونوا بصحه جيده، وكنوجه واحد التحيه لجميع المولوعين في العالم العربي. كنوجه التحيه ديالي لجميع المولوعين. فمرحبا بكم الإخوان، وتحية كبيرة للأصدقاء ديالي بجميع الدول العربية والناس المتتبعين ديال قناة يونس العنباري. فكنوجه لكم واحد التحية كبيرة. فالإخوان كما كتلاحظوا معايا فأنا كنقوم بالتنظيف ديال هاد المشربيات، وكنوجه واحد التحية كبيرة للدول العربية، الناس ديال العراق، الناس ديال الجزائر، الناس ديال سوريا والمغرب من طبيعة الحال، الناس ديال تونس، الناس ديال ليبيا، والإخوان ديالنا جميعا كنوجه لكم واحد التحية كبيرة. فأنا الإخوان هذه هي الطريقة اللي كننظف بها المشربيات ديالي، فكنحاول نمسحها مزيان. فبالنسبة للإخوان بزاف ديال الإخوان كيصيفطوا لي بعض الأسئلة بالنسبة للطيور الكناري. فبالنسبة للناس اللي مازال مبتدئين في تربية الكناري، فهي طيور سهلة في التربية. فكتلزمها غير النظافة ديالها والنظافة ديال القفص والأكل الجيد. وبالنسبة في وقت الشمس نقومو بالتشميس ديال الطيور ديالنا. فبالنسبة للتربية ديال الطائر الكناري فهي تربية سهلة. فبالنسبة للناس اللي كيكونوا مازال مبتدئين في تربية الطائر الكناري، فكنلاحظوا هنا كيكون بعض الإهمال بالنسبة للطيور ديالهم. وبالنسبة للطيور لما كيكون بعض الإهمال بالنسبة للمبتدئين ما كيكونوش متعودين بالنسبة لتغيير المياه، بالنسبة للطائر تغيير الأكل، رغم أن الأمر سيكون سهل. فبالنسبة للمبتدئين ما كيكونوش متعودين على هاد الأعمال هادي بالنسبة لتغيير المياه تغيير الأكل، فكيكون واحد الإهمال. فلما كيكون داك الإهمال هنايا بالنسبة للطائر كيبدا يقدم ليه المياه ديالو، كتكون فيه بعض البكتيريا بعض الأمراض اللي كتقدر تأثر على الأمعاء ديال الطائر.
وهنا الطائر كيقدر يدخل فشي أمراض اللي من بعد المربي كيبدا يعاني معها. فبالنسبة للإخوان، فالتربية ديال الطيور فهي تربية اللي كتكون سهلة، وبالنسبة لبعض الإخوان كيسولوني بالنسبة للطيور ديالهم ما كتكونش كتغرد بواحد القوة. فالإخوان أنا بالنسبة لي وعندي واحد التجربة مع طائر الكناري وطائر الحسون كذلك. فبالنسبة لطائر الكناري اللي تيكون ما كيغردش بواحد القوة، يعني الإخوان راه ما عندوش شي حل، لأن بزاف الإخوان كيصيفطوا ليا كيقولوا لي الطائر ديالي ما كيغردش بالقوة أو الصوت ديالو كيكون ضعيف. فبالنسبة للإخوان دوك الطيور ما عندهاش الحل، لأن كنشوف بعض الإخوان تيبقى يقول لك لا عطيه العسل الحار قدم ليه كذا. لا يا الإخوان، فبالنسبة للطيور اللي كتكون قوية فهي قوية في التغريد، لو واخا تكون كتعيش غير بالاكل اللي هو تيكون عادي وطبيعي. فهادشي اللي كنلاحظ انا بالنسبه للطيور ديالي. فانا الاخوان لما كيكون عندي شي طائر عنده هاد المشكل هذا ديال كيكون كيغرد بواحد الصوت اللي هو ضعيف، فكنحاول نبدل داك الطائر. فانا كنحاول نبدل هذاك الطائر الاخوان، لان بالنسبه للطائر اللي كيكون الصوت ديالو ضعيف، او بالنسبه للاخوان نقدم لكم واحد النصيحه. بالنسبه لما كنقتنيو بعض الطيور كنلقاو فيها بعض المشاكل، فهنايا لازم علينا نتخلصوا من داك الطائر. فهنا الاخوان لازم علينا نتخلصوا من داك الطائر، لان كاين بعض الاصدقاء اللي كيلقاو بعض المشاكل في الطيور ديالهم، وهنا كيبغي يصلح داك المشكل وكيبقى يضيع معاه بزاف ديال الوقت. فانا الاخوان بالنسبه لدوك الطيور، بالنسبه لي انا هادشي اللي كنقوم به لما كنبدا نعاني مع بعض الطيور بعض المشاكل، كنحيد عليا دوك الطيور كنمشي نقتني طيور وحدين اخرين جداد. لان الطائر الا كان الصوت ديالو ضعيف فما يمكنش الاصلاح ديالو، فغادي تبقى دائما تعاني مع هذا المشكل هذا ديال بالنسبه للطائر اللي كيكون الصوت ديالو ضعيف. فانا كنصح الاخوان اللي عنده شي طائر كيعاني من بعض المشاكل فيحاول يتخلص منه، يقتني طيور جديده باش بلا ما يبقى يضيع مع الوقت بزاف. وهادشي اللي كاين الاخوان. كنتمنى ان الجميع يكون بخير وعلى خير. فاليوم بغيت نشارك مع الاخوان بالنسبه للاخوان الناس اللي كيتبعوا القناه ديال يونس العنباري، فكتكون واحد الضعف بالنسبه في اللايكات وفي التعليقات. فكنتمنى ان الاخوان لما نقوم بتنزيل بعض الفيديوهات ديال تغاريد الكناري، فكنتمنى من الاخوان يتفاعلوا مع الفيديوهات بالتعليقات ديالهم وباللايكات ديالهم. وهادشي اللي كاين الاخوان في هذه الحلقه ديال اليوم، وكنتمنى ان الجميع يكون بخير وعلى خير. ومره غادي نبدا نشارك مع الاخوان بعض النصائح اللي كتكون خفيفه او بعض الاسئله اللي كتطرح بزاف في التعليقات. وكنشكركم بزاف الاخوان، وتحيه لجميع الدول العربيه، وان شاء الله في حلقه قادمه ويكون تواصل دائم. وتحياتي لكم وشكرا لكم جميعا.